وينهم؟ تعال. ابو اعراب صدق كذب، هاي انت الاستاذ المربي الفاضل تتصرف بهالطريقة؟ يعني هسه بنتك ومرتك غلطوا صح، بس لازم تكون ردة فعلك مدروسة. ابا تيم، انا ابو عراب استاذ اللغة العربية، هيك يصير بيه يا كسره انفتحوا وضمي. يابا هسه انتوا اهل والسالفه سهلة تنحل بيناتكم. ابا تيم، انا ابو عراب عشرات السنوات حافظت على سمعه كان واخواتها وان واخواتها، تالي سمعه بيتي ما اقدر احافظ عليها، لعد تقبلها مرتي وبنتي بالتيك توك يرقصن لك يا كسره انفتحوا وضميني. محشوم استاذ، محشوم ابو عراب حبيبي، محشوم. لك كاني قضيت عمره ابو عراب فاعل مرفوع الراس، هيك النصب. والكسرة وين الكسرة؟ ورا حرف الجر غير؟ لك يا حرف الجر هاي بالجملة، الكسرة طلابي يجيبوا لي الفيديو يقولوا لي تفرج بنتك، تفرج مرتك، لك تقبلها، لك ام عراب وين صرتي؟ لكم تعالوا مفاعيل الوالدين تعالوا. لك عراب، لك ام عراب، جيب عراب وتعالي، وين عراب؟ يابا عراب يجوز تحتها خط عبره وتجي. ابا تيم مو وقت ظرافه ابد، تعالي تعالي. شكو يا رجال، شنو هالعصبيه؟ يما هلا هلا بام عراب، هلا بالمربيه الفاضلة، هلا بالمأمنها على بيتي، هلا بالمأمنها على بنتي. لك تدورين طشه تالي عمرك، لك تدورين تفاعل. الزم الزم، تعالي تعالي. هذا شنو؟ ها؟ شنو هذا؟ لا لن لن. باعي ادوات النفي كلهن طاقات جوا رجلي، احكي لي هذا المقطع شنو؟ هذا حساب بنتك عراب على التيك توك. بنت على التيك توك اسمها روبي مو عراب، روبي لي بيداري كده وانا داري كده. اهي اهي. يابا الموضوع سهل، مقطع فيديو ينحذف، موقع ينسد، وجه يتفلش، لك بابا المشاهدات عبرت 5 مليون. اللهم صل على محمد. بعد طقطق يا حرمل، فرحانة فرحانة تدور طشه يا كسره انفتحي وضميني. يا عيني مو ال5 ملايين فدوه الك، ال10 ملايين فدوه الك. لك عراب وين؟ قاعدة بغرفتها ترقص، بغرفتها ترقص وتنشر بالتيك توك، واكو وحده تطبل لها. عيني يا عيني لعد وين تروح؟ هي قاعدة بغرفتها لا طبه ولا طلعه. يابا يا ابو عراب هسه هي قاعدة بغرفتها لا طبه ولا طلعه، قابل وين تروح؟ ابا تيم تروح للفيس تنشر ما يخطر في بالها، تنشئ قصة. الله الله على زمن الانفلات الجميل بالانستغرام، كانت البنية أصعب شيء تسوي بومرينج. يا كسرة انفتحوا وضميني. بابا حبيبي ايش بيك عصبي؟ منو مضوجك؟ روبي. روبي منو؟ روبي اللي بالتيك توك الترقص واكو وحده تطبل لها، عرفتيها؟ ليش هيك بابا ليش؟ ليش بابا انا مسميك عراب حتى يصعب تفسيرك، تسمين روحك روبي، ليش ليش بابا؟ كل المقاطع شفتهن، ليش شلون تقول لي تليفوني القديم ضاع؟ لا ما قلت لك ضاع، قلت لك وقع بالمي. ايوه ما وقع بالمي، انت شمرتي، انت وقفتي على الجسر، سويتي فيديو بذني قصايبك وقلت لهم عيني مثل ما وعدتكم، وصلت 10K راح اشمر الموبايل، ليش ليش بابا ليش؟ ليش شمرت روح ببحر المستفعلات على مودكم وانت تشمرين الموبايل على مود 10K؟ يا كسره انفتحوا وضميني. أنا آسفة بابا والله بعد ما أسويها. أبو عراب أنت الآمر الناهب بيتك واللي تريده كله يصير. وأنا بالنسبة لي حعوف التمثيل بالتيك توك. لا منى زكي لا أرجوك، انضرب موسم رمضان انضرب. تخليتي عني ماما، وصلنا 50K والإعلانات جاية وراح نطش. بعدين يا بابا أنت إيش ضارك التيك توك؟ التيك توك انا ايش عندي وياه؟ اصلا انا ما اعرفه، اليوم شفته. ها شفته؟ شفته هبت منه. ليش هو اكو واحد بالعالم مفتهم التيك توك؟ لك والله خبرني، طبيت له كله با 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 وش تدورين بالبياع؟ جد اسمه محمد ولحقتنا للبستان، لك ايش تفتهم؟ الله معي بابا شلون حركاته حلوة، خلينا نصوره وننزله يجيب تفاعل هواي. سكتي احنا قوة نلزقها. ابو اعراب حبيبي، هاي انت الانسان المثقف اللي مفتر اوروبا وقاري كل كتب المتنورين، قاسم امين وعلي الوردي، بالاخير هسه تجي تريد تكبت عائلتك. ابا تيم انا ما عندي مشكلة، خلي ينزلون بالتيك توك، خلي تقلد مشهد، تقلد اغنية، بس لما يجون يريدون يطشون ويصورون فيديو يقلل من قيمتهم وقيمه عائلتهم، لا، هنا هذا مو ترفيه، هذا تسفيه، وما عندي غير حكاية وحده، يا كسرا فتحي وضميني.